السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم معنا في فيديو جديد من قناة وموقع تداول بنفسك. هذا الفيديو استكمالا لسلسلة التداول بطريقة الاي سي تي، المدرسة التحليلية اي سي تي ونماذج الدخول فيها. اليوم راح نتكلم عن السيلفر بوليت. السيلفر بوليت هو واحدة من طرق التداول اللي شرحها مايكل على قناته على اليوتيوب، واحنا نقوم بترجمتها ونقلها كما هي. هذا الفيديو مقدم لكم برعاية ايرن تو تريد، واللي بالمناسبة عندهم عرض. للتحقق من هذا العرض يرجى زيارة الروابط أسفل الفيديو. أولا، طريقة التداول باستراتيجية السيلفر بوليت تكون على شروط محددة. الشروط هذه أولا لازم يكون في أوقات محددة تم ذكرها سابقا وراح يتم ذكرها اليوم بالتفصيل. ثانيا، يتم أخذ سيولة في هذه الأوقات. تم تعريف هذه الأمور أيضا سابقا وسيتم إعادة تعريفها اليوم. ثالثا، يتم حدوث ما يسمى بماركت ستراكشر شيفت، تم تعريفه سابقا وسيتم تعريفها اليوم أيضا، وتكوين واحد من موديل الدخول اللي تم تعريفها سابقا وسيتم التعريف بها لاحقا أيضا. في معلومة مهمة قبل ما نبدأ حاب أقولها، خلونا أول شيء نسمعها من مايكل بنفسه وبعد كذا نقولها لكم. So what we're looking for is a classic ICT fair value gap to form between 3 a.m. and 4 a.m. New York local time. The factor at which you are going to lean heavily on is the skill set of knowing where price is going to go to. Okay. And it's not necessarily the bias. You just predominantly have to consider where the next draw on liquidity is. Is it going to go above the marketplace for buy stops or trade into inefficiency above current price action if you're bullish? In this case, the market was bearish. It was looking to go lower, and there was an obvious sell side liquidity pool resting below that old swing low. طيب، زي ما سمعنا الرجل يقول ما هو ضروري ان المتداول يكون على معرفة بالديلي بايس او التحيز اليومي على اساس يطبق استراتيجية السيلفر بوليت. اولا، السيلفر بوليت لها اوقات محددة. هذه الاوقات عبارة عن 3 ساعات في اليوم. اللي راح نتكلم عنه الان هو توقيت نيويورك والتوقيت الشرقي للولايات المتحدة، اللي يكون فيه افتتاح جلسة نيويورك في 9:30 صباحا، والإغلاق يكون في 4:15 مساء. طبعا توقيت نيويورك هو أقل من غرينتش ب5 ساعات في الفترة الحالية. توقيت لندن غرينتش أكثر ب5 ساعات من توقيت نيويورك. يعني أنت لما تيجي لجهازك على نينجا تريدر تضبط التوقيت ناقص 5 ساعات اللي هو توقيت نيويورك. ممتاز ممتاز. تضبط توقيت جهازك على نيويورك بهذه الطريقة، تروح على الإعدادات، بعدين تروح على تايم اند لانجويج، وبعد كذا تحط هذا التوقيت. هذا هو توقيت نيويورك. راح يصير انه ساعة جهازك تم تغييرها وصارت متوافقة مع التوقيت الامريكي. هنا انت تقدر تستفيد من موضوع توحيد الوقت، حتى لما ترجع باك تيست يصير عندك كل الاوقات متشابهة. لكن لما انت تجي لساعة بلدك نفسها وتقارنها مع نيويورك وتجي تحطها، نيويورك في السنة يزيد مرة وينقص مرة ساعة، فانت بالتالي لما تجي تختبر استراتيجيتك هذه تاريخيا راح تلقى نفسك تختبر في وقت غير الوقت اللي هو معتمده في تنفيذ هذه الاستراتيجية. ليش؟ لأن ساعة بلدك البلدان العربية ما فيها ساعة، ما فيها توقيت يتم تقديمه ساعة وتأخيره ساعة مرتين في السنة، فبالتالي أنت راح تلقى نفسك مرة تختبر الساعة 10 كما هو مزبوط، ومرة راح تلقى نفسك تختبر إما الساعة 11 أو الساعة 9. فهذا ليس من ضمن شروط الاستراتيجية أنك أنت تختبر هذه الساعتين، هي فقط في ساعة واحدة في هذه الجلسة. فعندنا بتوقيت نيويورك أول شيء تغير جهازك، فبعد ما تسوي الإعدادات وتفتح شارت نينجا تريدر تروح تضيف هذا المؤشر اللي راح نتركه لكم في الوصف، اللي هو تريدنج تايم باي نينجا. هنا تحط نفس الإعدادات هذه الموجودة هنا، تعلم عليها بالصح. هذه الألوان ودرجة الألوان، يعني مثلا لو حطينا هذا 50 راح تلقى صار قامق شوي. أنا ما أحب يكون قامق شوي، فبالتالي راح نخليه 10 زي ما هو. تمام. الباقي 15. الألوان هذه أنا مختارها، أنت تقدر تغيرها. مثلا الأخضر هذا نقدر نغيره لأي لون ثاني، وكذلك الأزرق والأصفر للجلسة الآسيوية. أنت ممكن يكون عندك مثلا ألوان تحب تشوفها غير هذه الألوان تحطها هنا، ولكن الأهم هذه الإعدادات، هذه الأرقام تخليها زي ما هي بالضبط، وتروح تعلم عليها حتى يحدد لك فقط الساعة اللي فيها السيلفر بولت، حتى لما تيجي تختبر تاريخيا تعرف أنت بالضبط تختبر في أي ساعة. طبعا هذا يوفر عليك وقت وجهد. الآن عرفنا كل شيء. طيب خلونا ناخذ مثال على هذا الموضوع.
طيب قبل ما نبدأ في شرح أمثلة خلوني أذكركم أنها تكون من الساعة 3 إلى 4 صباحا بتوقيت نيويورك، ومن 10 إلى 11 صباحا أيضا بتوقيت نيويورك، ومن 2 إلى 3 مساء بتوقيت نيويورك. هذه 3 ساعات اللي يكون فيها نموذج سيلفر بولت. على سبيل المثال اليوم عندنا احنا على وشك أن تبدأ الساعة 10 ولكن ما بدأت إلى الآن، فعندنا هذا الشرط الأول تحقق اللي هو الساعة واحدة من ال3 ساعات هذه، احنا عندنا الساعة 10 بتبدأ، فعندنا هنا الشرط الأول متحقق اللي هو الساعة 10 صباحا، وهذا واحد من أوقات السيلفر بولت. بعد كذا نجي نرسم السيولة الموجودة عندنا في هذا المكان هنا، نرجع نشوف على فريم الدقيقة تم رسم السيولة عندنا هنا بهذا الشكل على 5 دقائق، نجي نشوف وش اللي راح يصير فيها. تم أخذ السيولة، تحقق الشرط الثاني سحب السيولة هنا، يتبقى أن يتم حصول ماركت ستراكشر شيفت عند هذه القمة الموجودة أمامنا هنا. ننتظر، ما تم أخذها إلى الآن، تم أخذها هنا، حصل الماركت ستراكشر شيفت عندنا هنا هذه 50%. تمام، نشيل 50%. عندنا واحد من الانتري موديل اللي هو الفير فاليو جاب هنا موجود، خلونا ننتظر نشوف وش يصير عنده. تم هنا زيارة هذا المكان اللي هو الفير فاليو جاب، هنا عندنا يكون هنا على هذه السيولة موجودة هنا، يستخدم هذا القاع لوقف الخسارة، هذا كما شرحه هو طبعا، والانتري يكون هنا أو الدخول يكون هنا في هذا المكان. نتابع. طبعا مو مشكلة أن هدفك يكون بعد الساعة 10، يعني مو شرط الساعة 10 تيجي تقفل الصفقة، لا عادي تخلي هدفك، يعني هذا هو ذكر الكلام انه مو شرط يكون الدخول والخروج في نفس الساعة، بس اهم شيء الدخول يكون في هذه الساعة. تمام، بعد كذا استمرارية الى حد ما جاب الهدف في منتصف هذا اليوم. ممتاز، تعالوا خلونا نشوف مثال للبيع، وهذا المثال حصل قريب في البيع، ودخلت انا الصفقة هذه على حساب حقيقي وصورتها وارسلتها في التليجرام، بس خلونا نشوف اول شيء كيف حصلت. هذا مثال على البيع في نفس الصفقة اللي اخذتها، بعد شوية راح نطلع لكم صورة الصفقة. افتتح السوق في 9:30 هنا، الآن احنا على وشك الدخول في 10 صباحا اللي هي توقيت سيلفر بولت. هذا مثال على الشراء، افتتح السوق 9:30 هنا، على وشك ان الساعة 10 تبدأ، صعد السوق بهذا الشكل. خلونا نروح على 5 دقائق نعرف وين سيولتنا. السيولة موجودة في هذا المكان، إذن تحقق الشرط الأول اللي هو التوقيت، الشرط الثاني اللي هو وجود سيولة، السيولة هذه موجودة هنا في هذا المكان تم تحديدها. خلونا نروح على فاصلنا ونشوف ايش يصير. تم أخذها قبل ما تبدأ الساعة 10 ب3 دقائق تقريبا. هل في هذه الحالة أعتمدها؟ نعم نعتمدها، وهذا بكلام منه هو مش مني أنا شخصيا. وين الماركت ستراكشر شيفت في هذه الحالة؟ تم أخذ السيولة هنا، بدأت الساعة 10، هذا فاصل دقيقتين. طب كم الفاصل المناسب؟ أقل من 5 دقائق، أنت تحدد السيولة على 5 دقائق وتنزل على أقل من 5 دقائق. ممتاز، فننزل بهذا الشكل. ما صار في ماركت ستراكشر شيفت لأن أقرب قاع عندي في هذا المكان هنا، فهو بعيد جدا يعني، فخلونا ننتظر شوي شوف شو يصير. يعني هذا القاع أقرب شيء عندي، فخلونا ننتظر شوي شوف شو يصير. في هنا قاع تكون بعد هذا الصعود، لما حصل هذا الصعود هنا تكون عندي قاع هنا في هذا المكان. تمام، وأيضا أخذ سيولة مرة ثانية هنا، فهذا يسمى الجودة سوينج، راح ناخذها لاحقا إن شاء الله. تمام، فالآن وش اللي أنتظره؟ أنا أنتظر هذا القاع يتم أخذه حتى يصير في ماركت ستراكشر شيفت في هذا المكان. خلونا ننتظر ونشوف وش اللي يصير معانا. تم أخذه في هذا المكان، ولكن المرة الأولى شوي ما كان مناسب، يعني الطريقة اللي تم فيها أخذ خلينا نقول الماركت ستراكشر شيفت. فخلونا ننتظر الشمعة اللي بعدها. انتظرنا الشمعة اللي بعدها، صار في ديستريبيوشن، وهذا واحد من الشروط انه يكون في، مش شرط يقفل تحته على فكرة، يمكن يقفل فوقه، هذا برضو من كلامه هو، ولكن المهم يكون في ديستريبيوشن بهذا الشكل، يعني في قوة، ما يكون في ضعف. يعني لو نرجع نشوف هذه الشمعة ضعيفة جدا، ولكن لما نيجي نشوف اللي بعدها كذا خلاص انتهى الموضوع، كذا كل شيء ممتاز. وش عندي من الانتري موديل ممكن ادخل عليه؟ عندي هذا البلوك هنا بهذا الشكل، الشمعة الخضراء هذه الموجودة هنا. عندي أيضا عدة أمور هنا، ولكن أنا راح أستخدم هذه الشمعة الموجودة هنا كبلوك. ممكن نشوف شو اللي يصير. يكون الأمر هنا زار هذه المنطقة وتم الدخول في هذا المكان، وقف الخسارة هنا نقطة أو نقطتين فوق، يعني مو فوقها مباشرة. ونستهدف وين؟ نستهدف السيولة الموجودة في هذا المكان. خلونا نشوف شو اللي صار. نزل السعر شوي، رجع، شايفين كيف
1 2 3 يلمس ويرجع، مو قادر يقفل حتى فوق الشفت الاستراكشر شفت اللي صار هنا. فرجع السوق بعد كذا بقوة وضرب الهدف مباشرة. خرجنا هنا وهذه الصفقة خرجت أمامكم، راح تطلع أمامكم، خرجنا في هذا المكان وخلاص بعد كذا انتهت الصفقة. فهذا هو نموذج السيلفر بولت بكل اختصار. ولكن قبل ما أختم خلوني أقول لكم على معلومة. هذه المعلومة طبعا حقيقة، أنا أعتبرها حقيقة لا جدال فيها. ما فيه نموذج أبدا يتم اختيار كل نموذج مشابه له. يعني لما يجي مثلا يتكرر هذا النموذج لا يمكن أن تكون كل النماذج اللي بهذا الشكل كلها صالحة. لابد ما يكون عندك أنت كمتداول عندك نظرة تفلتر بها النماذج الضعيفة من النماذج القوية، وهذه تختلف حسب خلونا نقول سلوك السوق، تختلف حسب مزاج السوق. في أيام يكون فيها السوق تعتمد معاه أسلوب معين من التداول، وفي أيام تكون فيها لا لازم يتم تطبيق كافة الشروط، في أيام لا ممكن تتغاضى عن بعض الشروط، في أيام مع تطبيق كل الشروط ما يخدمك السوق فيها، وهذا طبيعي. وفي أيام ممكن السوق يفوتك بكل بساطة، يسوي كل شيء، يأخذ السيولة مثلا هنا ويروح ما يعطيك النموذج اللي أنت تبقاه مثلا. وحصلت خصوصا في الأسبوع الأخير كثير حصلت. فلذلك أي نموذج مهما كان قوي إذا قمت بفلترته كمتداول، متى كيف افلتره؟ طيب يا عبد الله قبل ما نقول هذه المعلومه كيف افلتره؟ مستحيل ان انا اقدر اقول لك كيف تفلتره، انت اللي تفلتره بناء على خبرتك في تداول هذا النموذج. تتداول شهر شهرين 3 4 5 6 أشهر وتاخذ ملاحظاتك وتسجل كل شيء يصير معك. كيف ان النموذج اللي مثلا النموذج اللي ينجح ينطلق مباشرة نحو الهدف، يصير فيه 1 2 3، تصير فيه اشياء تتكرر معك، فبالتالي انت تعرف وين النموذج اللي نسبة نجاحه اكبر من نسبة فشله. فهذه تجي بالخبرة بالممارسة، لأن ما في أحد يقدر يعطيك خبرته أو يبيع لك خبرته، فبالتالي أنت لازم يكون عندك ممارسة ويكون عندك خبرة وتسجل ملاحظاتك حتى يكون عندك مخزون من الملاحظات تعتمد عليه في المستقبل. فهذا هو بكل بساطة ليش ما نقدر نأخذ كل النماذج الموجودة، لأن حتما وهناك نماذج أقوى من بعضها. شوفكم الفيديو الجاي إن شاء الله، تواجه على خير، فمان الله.